اهلا وسهلا الحبايب ديالي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ مع فيديو جديد. هذا الفيديو هذا ان شاء الله غنصورو بالليل، يعني وقيته ديال العشاء. هنا غادي ن partager معكم دوك الخبيزات اختي اللي كيتباعوا ب10 درهم الوحيده، ب10 ريال الوحيده، سمحوا لي، ب10 ريال الوحيدة اختي. دوك الخبيزات كاين ديال الزرع، كاين ديال الفوس، كاين ديال السميده. انا جبت هنايا ديال الزرع، صراحة زويونين، وغنوريكم شنو غنصاوب بهم العشاء ان شاء الله باذن الله. كيجيو كيحمقوا، انا كنبريسيهم في البانيني باش كيجيو مقرملين. شوفوا الخبز كيفاش داير، غزال غزال غزال. كناخذو من واحد المخبزه زوينه. هاد الخبز راه صغيور، راه مازال هنا في التصوير كيبان شوية كبير، ولكن هو راه صغيور صغيور، يعني الحجم ديالو صغيور على شكل بحال الشكل ديال البطبوطه اللي كنعمرو بحال داك الديكور. وغنعمرو ان شاء الله ب la dinde اللي مشرمل، شوية ديال الخل والقزبر ومعدنوس والثومه، وشوية ديال الكفتة حتى هي ديال la dinde. وان شاء الله غادي نوريكم la sauce اللي كنخدم بها، صراحة زوينة زوينة بزاف بزاف بزاف. المهم الحبايب ديالي، نقولوا بسم الله على بركة الله ونبداو الفيديو ديالنا. هاد la sauce البنات انا ما كنشريهاش وما كنصاوبهاش في الدار، ولكن راه كتباع. السيد اللي كيتقدم عنده راجلي la dinde، صراحة الله يعمر ليه الدار، فيما كيمشي عنده كيعرفو غيصاوب طاكوس، يعني غيتقدى تقضيه ديال طاكوس ولا هكا بانيني ولا هاد الخبيزات هادو، كيقول ليه هاك la sauce باش تصاوب، ديرها مع داك الخلطة اللي غتصاوب، راه كتجي بنينه. وصراحة ما نكذبوش، راه يعني البنه ديالتها حتى هي راه 50% ديال البنه ديال ديك الخلطه، ديك la sauce غزاله غزاله غزاله. ما عرفتش انا باش كيصاوبوها، الله اعلم، ولكن راه نقية صراحه، عنده داكشي زويون. هنا اختي غادي نقول بسم الله وغنبدا. اول حاجة غادي ندير، شوفوا انا هاد البوطه كنسى راني ساده الغاز وكنبقى مقاتله معاها حتى كنتفكر الغاز مسدود. المهم دابا شعلت ان شاء الله البوطه، غادي نبدا. اول حاجة درت هو شوية ديال الزيت، الزيت العاديه، وكاينين الناس صحاب الريجيم كيديروا الزيت ديال العود. المهم اختي طيبي باش ما عجبك، انا فقط كن partager معاك الحويجات الاقتصاديين وتقدري ديرهم لوليداتك بكل طاقة ايجابية وبكل ضحك ونشاط. ماشي ضروري نمشي نتقدى شي حاجة غالية باش نفرح وليداتي. كيف ما كنقول لكم، من القليل كيجيب الله الكثير. هنا درت البصله ديالتي، درت شوية ديال الثومه محكوكه، شوية ديال التحميره، شوية ديال السكينجبير، شوية ديال الكمون، وما نساوش المليحه ديالتنا. الثومه البنات، شوفوا في اي وجبه غطيبي ضروري من الثومه اختي، راه الثومه كتحيد الزفر صراحه. و la dinde راه ماشي زعما بحال الحاموله، la dinde كتكون فيه الريحة ديال الزفر، يعني واخا كتغسليه بعض الخطرات كتزهق الريحة كي كنقولوا. المهم هنا غنزيد شوية ديال الزيت وغنخلي هاد البصله ديالتي تقلى. شوفوا الكرانيت باش زوينين، ملي كتغطيها بالغلاقه ديال الزاج ما تزيديش، ما ديريش الماء كاع، هذاك العرق ديال الزاجه ديال الكرانيت كيقطر على داك الماكله. بطبيعة الحال الكرانيت معروفين صحيين، يعني هذه بلا ما نتناقشوا فيها، وهذاك العرق ديال ديك الزاجه هو اللي كيقطر على داك الماكله، يعني بحال قلتو كتطلق الماء، وملي كطيب سبحان الله كتنشف راسها. انا غنوريكم كيفاش ملي كنت كنطيب، راني صورت ووريتكم بعض اللقطات. هنا la sauce اللي بقات ليا ديال الطاكوس وهذا غادي نخليها في الثلاجه. بغيت نوريكم هاد الوريده هذه اللي عطاتني ماما، صراحة ملي كانت عندها بحال بدات كتموت، وهي تقول لي شوفي طلعيها للدار، ربما انت عندك التهويه في الكوزينة والظل، ديريها عندك. والله الا تهليت فيها تبارك الله وكبرات الجذوره ديالها. ان شاء الله غادي نديرو، غادي نقص لها دوك الجذوره التحتانيين باش ما بقاوش يتقردوا ليا. المهم دابا غادي ان شاء الله ندير هذا، ندير الطروفه ديال la dinde. غنخلط كلشي، ما غنعزلش، غندير مقلة وحده. كيف ما كتشوفوا هنا البصله ديالتي راه ما غنطيحهاش بزاف، غير واحد شوية غير غنديها ونجيب نحس بها، يعني ديك التشحرات صافي. وغادي نزيد اختي la dinde وغنزيد عاوتاني الكفتة، راه ما غنديرش، ما غنعزلش، غتجي مقلة مخلطه يعني mix، ولكن راه واعرة البنات، جات بنينه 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 كتحمق. المهم الحبايب ديالي، هنا غادي نزيد ان شاء الله الكفتة. خليكم مع الفيديو حتى الاخر ديالو، فرجه ممتعه. ايوا هنا الحبايب ديالي ضروري من واحد العصره ديال الحامض، ضروري من واحد القطيرات ديال الحامض ضروري، حقاش bébé يعني la dinde كتكون فيه الريحة، ولكن الا عطيتيه الحامض والثومه غتفكريني الحبيبة ديالي وغتقولي الله يرحم لك الوالدين عليها. راه عرفتي كيفاش جاي البنات، راه جا بنين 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 ما يمكنش. هنا غادي نغطي عليه وغنخليه يطلق الماء ديالو لراسو، يعني ما غنزيدش الماء، ما غنزيد حتى شي حاجة، غير هذاك شوية الحامض اللي شفتوني عصرت هو اللي زدت، من غير ما زدت والو. وغنخليها اختي على واحد، غنقص على شوية العافية وغنخليها اختي طيب على خاطرها. هنا الحبايب ديالي راها طابت دابا واجدة، استغفر الله العظيم. دابا جا الزوج ديالي، غادي نقول بسم الله وغادي نبدا اختي ان شاء الله نوريكم كيفاش كنعمرهم. ولكن راه البنات راك شفتوا la recette بثمن مناسب وقليل وجاو كيحمقوا. هنا جا راجلي جاب شوية ديال ال dessert، قال لي علاش غادي تصوري، انا ما جبتش ال dessert بزاف. واحد القضية البنات، ملي كيكون شي مول كروسه ولا شي مول dessert عنده ال dessert ما جديدش، كنقول ليه لا ما تجيبش ليا ال dessert، ولكن لا كانت طبله جديدة يعني ال dessert باقي طري جيب اخويا ما عندناش المشكل. هنا جاب ليمون البنان والتفاح، حيت انا هادشي باغا نصاوب به ضروري salade fruits، donc ديباناني باش نقضيو هاد الليلة هادي. راه ما طلع الصباح ان شاء الله ونتقدى التقضيه ديالتي بالشغل ديالي. هنا دانون ديال salade fruits، هنا وريتكم الحليب جيبال وسونطرال، الله يخليه لينا ويطول ليه في العمر، زعما راه مكافح معانا ومهلي ليا في وليداتي ومهلي فيا، الله يطول ليه في العمر يا رب الحبيب. هنا الحبيبة ديالي غنمشيو la sauce وغندهن الخبيزه ديالي. صراحة يا البنات راه جا كيحمق كيحمق، والمشكل ملي دوزتو في البريصه ما قطعتوش على جوج باش نوريكم من الداخل. اما هاد la sauce العجيبة والله العظيم ما عرفتش كي دايرة، المهم راه بنينه بزاف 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 بزاف، شي حاجة اللي top زعما الله يعطيه صحيحته. خاصني ضروري نعرف واش كيصاوبها ولا كيشريها، ما عرفتش انا شنو. كان هاد المرة ان شاء الله حيت جربتهم في هاد الخبيزات جاو واعرين واعرين بزاف بزاف بزاف. هنا كندهن، غتلاحظوا ما درتش الفرماج، الفرماج انيليتو لان داك la sauce قاضيه غرض، فيها الملوحه فيها الحموضة فيها واحد le goût كيحمق. انا غنعاود نعمر هاد الخبيزه هادي، غندير ربعه الخبيزات لحقاش ما كاين السلطان ولدي كاين عند ماما، غير انا ونريمان وراجلي. نريمان خلاصات عشات بالعشيوه ديالتها la soupe. اذا هاد الخبيزات هادو راه ما بغاتش تاكلهم، قالت لي غير salade fruits، اما هاد الخبيزات ما بغاتش تاكلهم، وهذا والحليب ديالها هادشي اللي كلات. هنا غنبريسيهم البنات، جاو كيحمقوا. وبطبيعة الحال ما نساوش salade fruits ديالنا. salade fruits ديالي هنايا درت جوج ديال الياغورت، شوية ديال السنيده، انا كنحماق على الحلاوة. شكرا لكم بزاف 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 على الدعم ديالكم. اي واحد البنان كيتفرج فيكم ولا شكرا على شي بزاف، يعني ان شاء الله باذن الله كنتلاقاو مع فيديو جديد ولا مع vlog جديد ولا مع شي حاجة، حيت كانت ناريمان زوينة زوينة. الله يلاقينا في ساعة ما احسن يا رب الحبيب. فيا باغا المهم ديالي ما نطولش لكم، كيصورني ما لصقش التليفون في فيديو جديد ان شاء الله. نبقاو غير شي مقطعات هكا عافاك، غير شد عاوني دغيا نصورهم صافي. من هاد الوقيته هادي صافي راه خلى ليا التليفون وهو اللي مشى تكلف بها شدها. راه ما صورت انا في خاطري، راكم كتعرفوا الدراري تبارك الله كيكونوا شوية شطونيين، كنخاف انا كتقيس ليا السيبوره ولا مشيت توصل للضو ولا شي حاجة، داكشي علاش كنبقى حاضيه معاها. المهم هنا جاو كيحمقوا يا البنات. المهم الحباب ديالي شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم، نتلاقاو ان شاء الله مع فيديو جديد. كنحماق.